مرحب حبايبي، كيفكم؟ شو الاخبار؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا رب. حبايبي اليوم جايب لكم تنتين، وحده نجمي والثاني جملي، جملي ام جمل اسميها. بقى هاي النجمة معروفة ساره زكريا، والثاني جملي ما معروفة. عم يحكوا جمل كاني شلون بدي اقول لكم، كاني شربانين كثير ومتقلين العيار او شربانين شيء مضروب، وعم يحكوا هيك من عقلهم كيف من كان. فخلينا نسمع هالجمل اللي عم يحكوها وبعدين قرروا انتو. سمعوا نصيحة، نصيحة من بنت لكل الشباب. لما بدكم تحكوا مع وحدة أو تتعرفوا على وحدة أو تحبوا وحدة لا سمح الله، أو تحبوا وحدة يا جماعة لا سمح الله، لا سمح الله، يعني الله لا يقدر. يلا خلينا نكمل. خذوها على البحر، غطوها 7 مرات بالمي وطلعوها وبعدين حبوا لتشبعوا. وين؟ خدوها على البحر، غطوها 7 مرات بالمي وطلعوها. اللي بدي احبك، اللي بدك تحبها، اذا عم تشوف هذا الفيديو اللي بدك تحب سارة زكريا، قبل ما تحبها خدها على البحر، على البحر غطها 7 مرات، البحر يكون ميته مالحة وطالعة، بس لقيتها بيضة ثلج معناتها نطفئ من كل شيء. هذاك الوقت حبها لا سمح الله يعني. لا تفكر إذا في عالم حواليك كثير يعني أنت شيء مهم. ترى البسطة كل العالم عليها لأنها رخيصة. شيء أولاد. سمعتوا؟ شي ولاد. خلينا نرجع نعيدها من الأول لأني أنا ما فهمتها والله. لا تفكر إذا في عالم حواليك كثير يعني أنت شيء مهم. ترى البسطة كل العالم عليها لأنها رخيصة. شي أولاد. كل العالم عليها لأنها رخيصة، وأنت كل العالم عليك وحواليك لأنك رخيصة. أكيد مبينة، ما قدامك جمهور، وراكي عالم، جنبك مطربين، وراكي عازفين، لأنك رخيصة أنت بالنهاية حقك. شبر ونص وعاملة مشاكل. حبايبي سمعتوا؟ عم بيقول عن أخته شبر ونص وعاملة مشاكل. شوكولاتة تتاكل لما بتعمل حركة. شوكولاتة تتاكل يا جماعة، يعني شوكولاتة بتتاكل أخته يا عادي، يعني هي بتتاكل شوكولاتة، إيه عادي. عادي عادي، حركة بسيطة بضحك من فرحتي. ما هي لأن انزعجت وانقهرت نزلته على الأرض، كبسته كبس، عرفت شلون؟ يعني إيدها مكباس، عملت هيك نزلته على الأرض دغري. ماما يا عيون ماما. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماعة شفتوا؟ هيك شفتها. خلينا نكمل فيديو. ماما ماما يا روح ماما. ماما هيك بعصبية يا جماعة، بعصبية هيك، وشفتها هيك، يعني حتى الحمرة اللي حاطتها ما زبطة معها هي. خلينا نكمل. ماما بابا فين؟ بابا نام. يا سلام. عايزة عايزة ادخل الحمام. بابا فين؟ ما بابا نام. سمعتوا يا جماعة؟ بابا فين؟ بابا نام. عايز ايه؟ عايز ادخل الحمام. يعني عم تاخذ راحتها حتى ابوها ينام حتى تدخل الحمام. فهمكم كفاية. مين اللي عاطيك فكرة انك كتير حلو؟ انت بس اعطاني عيون امك ربع ساعة بس لحتى اشوفك فيهم غزال، بس مش اكتر. لا. سمعتوا؟ اعطيه عيون، خلي اللي بحبها يعطيه عيون امه مشان تشوف فيهم غزال. بس والله وشك بقطع الرزق، قسما بالله وشك بقطع الرزق. الله يخرب بيتك يا شيخة. لاحظوا لي هاي اخر شغله يا جماعة. بس مش اكثر. اخواتي هذا كان الفيديو لليوم. حطوا لنا متابعه على الصفحة واشتركوا بالقناة وعملوا لنا مشاركة للفيديو وحطوا لايك واستنونا في فيديو جديد. ودمتم ودمنا سالمون والسلام عليكم.